تخيلوا معايا بعد اكثر من 20 سنه من المنافسه، ميسي ورونالدو عمرهم ما تواجهوا في كاس العالم. كل واحد فيهم صنع تاريخ مع منتخب بلاده، وكل واحد عاش لحظات خالده في المونديال، لكن القدر عمره ما جمعهم وجه لوجه. ميسي حقق حلمه وتوج بكاس العالم سنه 2022، ورونالدو مازال كيطمح يختم مسيرته العالميه باغلى لقب. واليوم مونديال 2026 بالنسبه للكثير من الجماهير يمكن يكون اخر ظهور ليهم بجوج. تخيلوا لو المنتخبين تجاوزوا جميع الادوار، الارجنتين من جهه والبرتغال من جهه اخرى، في النهائي كاس العالم ميسي ضد كريستيانو. ما غاديش تكون مجرد مباراة على الكأس، غادي تكون مواجهة كتسد الستار على أعظم منافسة عرفتها كرة القدم الحديثة. منافسة بدات في ملاعب إسبانيا بين برشلونة وريال مدريد، وامتدت لسنوات من الأرقام والألقاب والإنجازات. لكن رغم كل هاد السنوات كأس العالم ما جمعهمش حتى مرة. واش يقدر مونديال 2026 يكتب أول مواجهة بيناتهم وفي نفس الوقت آخر مواجهة؟ ولا غادي تبقى هاد المباراة مجرد حلم ديال ملايين عشاق كرة القدم؟ اكيد هذا السيناريو مازال مجرد تخيل، ولكن الى وقع غادي يكون واحد من اكثر النهائيات اللي غادي يتفرج فيها العالم كله. الكره منحتنا لحظات كثيره بين ميسي وكريستيانو، لكن تخيلوا لو كانت اخر صفحه في هذه القصه هي نهائي كاس العالم. واش التاريخ غادي يكتب هذه النهايه، ولا غادي تبقى مجرد حلم ديال عشاق كره القدم؟ ولكن غادي يكون نهائي بالنكهات الكلاسيكو اللي كبرنا عليه، ولكن هذه المره ماشي بقميص برشلونه وريال مدريد، وانما بقميص منتخباتهم. قولوا لي الى تحقق هذا السيناريو شكون كتشوفوه غادي يخرج منتصر ويكتب النهايه الاجمل، ميسي ولا كريستيانو؟ ولكن بيني وبينكم انا كل مره كنرشح المغرب يوصل للنهائي، حيت مهما كان النهائي فيه ميسي ولا كريستيانو، منتخب بلادي عندي هو الاول، وديما غادي نبقى نحلم نشوف المغرب في النهائي.